اني وين لحقت اشتغل؟ اني قضيت المنصب منها، طبوا داعش منها. بعدني مشاد رباطي، اسعار النفط خرطت. بعدنا ما ذابحين ذبيحة المنصب قبل التظاهرات، وكل يوم غيرينا وزير. حتى اكو واحد ذاك اليوم قلت له قوم استنسخ لي ورقة، قال لي اني وزير وياك، قلت له والله ما شايفك. انا ادري ما هي المشكلة، وانتم تعرفون ما هي المشكلة. المشكلة انه اكو واحد حاط عينه على المنصب وضاربني عين من اول يوم انا قعدت به هنا. من اول يوم ضربني عين، ومن يومها نقرا المعوذتين ما فاد، طقطقنا حر ما الهم ما فاد. اذا مسوي لنا سحر فحب اقول لك سحرك عطل وبطل. ويا كل هذه المشاكل ويا كل هذه المعارك تلقانا احنا بنص المعركة، ولازم ما نزعل الحشد الشعبي ولا نزعل الحشد العشائري ولا نزعل البشمركه، وما زعلنا احد. ولازم ما نقاتل لا ايران ولا السعودية ولا امريكا، وما قاتلنا احد. ولازم نحرر العراق وحررناه، بلا بوخات بلا عنتريات. انا كنت بالبرلمان، قاضيها بس شاي وعطل. جبتوني للرئاسة فترة حتى حمورابي ما يتحملها، وعادي ومشينا العراق الى بر الامان. ويا كل هذا اني ادري ان انتم ما راح تنتخبوني، ادري بهالقضيه، ادري بهالقضيه تماما، ان انتم ما راح تنتخبوني. بتحبون بس اهل السكاكين واهل القامات واهل القرايب واهل الهوسات، انا هاي ادري بهاي القضية. ما راح تنتخبوني، لان اني من اهل الله. لكن اللي اقوله انه انا ما مضوجني هذا الشيء، مضوجني انه لما ادخل على اليوتيوب اكتب حيدر يطلع اسمي سادس اسم. ليش؟ سادس اسم يطلع. الجماعة يطلعون اول اسم وانا سادس اسم، ليش؟ انا اريد اقول شغله واحدة، ما تصير لكم شغله، لا والله.